الحكومة هذه او وزارة الداخلية لما هبطت خمسة تصاور وقالوا طلبوا من المواطنين باش يعاونوهم على مسكنهم، alors que فيهم زوز من الناس حاليا في ليبيا في بني وليد، بعلم من اول نهار خرجوا كانت وزارة الداخلية على علم، وتوا قاعدين يتفاوضوا مع الحكومة الليبية لاسترجاعهم. donc انت انسان تعرفه في ليبيا وعنده قاعد تعمل في محاولات لاسترجاعه، ومن بعد تجي تقول عاونونا باش دلونا عليه. يعني هنا يوريك ان الموضوع ما هوش جدي، ما عندهمش نيه انهم يوصلوا للحقيقة المطلوبة اللي طلبتها التوانسة الكل، وعلى هذاك ما عندناش ثقة فيهم. في وليد البناني صرح أن الجبهة الشعبية تعلم من اغتال شكري بلعيد، ما هو تعليق؟ وانا اعلم من اغتال شكري بلعيد، حركة النهضه، وهو من بين الاعضاء وليد البناني، وانا نتهمه شخصيا. وكل الكلام اللي قال الجبهة الشعبية وين سمع هذايا؟ في اي عنصر من العناصر او اي قيادي من قيادات الجبهة الشعبية صرح بانه يعرف. صحيح الجبهة الشعبية تعرف شكون قتل شكري بلعيد، والجبهه الشعبية تتهم حركة النهضه.